من البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ المهم اليوم غنقدم لكم الماسك ديال الوجه. غندير الماسك ديال الطين الاخضر وغنصايب التقشير. هو الاول هنايا درت عندي سكر هكا، سكر سنيده، وهنايا عندي معلقه ديال القهوه، وهنا عندي شويه ديال زيت البلديه، ونخلطهم وغندير معاه شويه العصير الحامض وخليكم معايا. المهم انا كندير التقشير ديالي هو الاول. المهم انا غنخليه دابا واحد 2 دقائق بحال هكا وخليكم معايا. كيف ما كتشوفوا وجهي انا درت له مقشر. انا غنصايب دابا نوجد الماسك ديالي، خليكم معايا. كيف ما كتشوفوا الماسك الطين ديالي ها هو الطين الاخضر. انا غنديرو معكم باش تشوفوا كيفاش الطريقه كندير. ندير 2 معالق 3، ندير 3 معالق. انا دايره في الكاغيط باش ما يفسكش، باش ما يخسرش اهو. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نخلطو. ندير معاه غير شويه الماء، نزيد واحد شويه. شتو كي داير اهو. عرفتي كيخليو الوجه رطاب وخفيف. شويه باش يلا خليكم معايا. هو الماسك ديالي وجد. دابا كندهن غير بيدي
بحال هكا. الماسك ديالي نخليه واحد 10 دقائق. خليكم معايا. الماسك ديالي منين نشف انا غنغسلو. خليكم معايا. شتي وجهي رطاب، عرفتي هكا اللي بغى يدير الماسك يديرو. انا ساليت الروتين الليلي صافي، ودابا نمشي نعس مرتاحه. خليكم معايا. وما تنساوناش بلا لايك، وكنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ البارح ما كملتش لكم الفيديو، نعست
واليوم غنكملو لكم. انا خرجت ضربت دورة، بغيت مشيت شويه، درت شويه الرياضه. يلا معايا شوفوا على المنظر هنايا، عرفتي زوين هاد البلاصه. مشيو معايا شوفوا الضبابه، شوفوا الدنيا كي دايره. شوفوا الدنيا كي دايره، عرفتي الدنيا كتخلع. شوفوا الضبابه، شفتوا؟ لكن الدنيا زوينه. عرفتي برد كاين البرد بزاف. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم. ما تنساوناش بلي لايك. شوفوا الدنيا كي دايره، ما تنساوناش بلي لايك. تهلاو في اختكم. يلا معايا. شفتوا على الضبابه كي دايره؟ يلا بسلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم. كنبغيكم بزاف وكنشكركم بزاف. دعموني وما تنساوناش بلي لايك. ويلا بسلام عليكم، خليكم مع الفيديو جديد ان شاء الله. يلا بسلام عليكم.